السلام عليكم. معكم كريم، رجعت معكم فيديو جديد في قناتي كل كرة. تشكركم على الدعم ديالكم المتواصل. وهذا النهار جينا نحاولوا اننا نديروا توقعات بالنسبه للمباريات اللي غادي يكونوا غدا في دوري ابطال اوروبا. خليكم معنا. اول مباراه اللي هي غادي تكون برشلونه ويوفنتوس. بالنسبه ليوفنتوس واحد الفريق حاليا اللي تيحاول انه يمرر واحد الرساله ديال الثقه للجماهير ديالو، ديال اننا احنا كاينين حاضرين، غنقدروا نديروا شي حاجه، غنقدروا اننا نثبتوا الوجود ديالنا، وغنقدروا اننا نشحنوا ذاتيا ونفسيا اللاعبين ديالنا. بالنسبه لحضور كريستيانو او غيابه، صرح بيرلو في المقابله الصحفيه الاخيره قبل المباراه انه غيحاول يشرك كريستيانو في حاله ما اذا كان جاهز. الجانب الاخر بالنسبه لبرشلونه، واحد الفريق حاليا اللي عنده 15 نقطه، متصدر المجموعه. الفرقتين بجوج المباراة ما غاديش تبدل لهم شي حاجه كبيره في الواقع، انهم بجوجهم غادي يتاهلوا، ولكن في نفس الوقت المدرب كومان غادي يحاول انه يشرك الشباب، يعطيهم فرصه انهم يحتكوا بلاعبين كبار كلاعبين فريق يوفنتوس. غيحاول انه يعطيهم واحد الشحنه ديال الثقه ويكمل على المستوى اللي بداو به الشباب برشلونه في دوري المجموعات، في الاول ديال دوري المجموعات. حضور او غياب ميسي، من المتوقع جدا انه يكون غايب ميسي. في هذه الحاله هذه المباراه غادي تكون ماشي مهمه بشكل كبير، لانه الفريقين بجوج مؤهلين، وغادي نتوقع اننا في عوض ما نشوفوا ميسي ضد كريستيانو، غادي نتوقع اننا نشوفوا مباراه كبيره ما بين قطبي الهجوم الفارو موراتا ومارتين برايتوايت. بالنسبه شنو اللي نقدروا نتوقعوا، ان المباراه غادي تسالي يا اما بفوز يوفنتوس بواحد الفرق بسيط، ويا اما غادي يكون التعادل هو سيد الموقف ولا سيد المباراه. بس اليوم غادي نهضروا على واحد المجموعه مباريات غيكونوا في المجموعه الثامنه، المجموعه اللي فيها ثلاثه ديال الفرق عندهم 9 النقاط، واللي حسم بطاقه التاهل غادي يكون صعب شيئا ما. باريس سان جيرمان عندها 9 نقاط، مانشستر يونايتد عندها 9 نقاط، ولايبزيغ عندها 9 ديال النقاط. هنا المباراة ما بين اول مباراة غادي تكون ما بين باريس سان جيرمان و اسطنبول باشاكشهير. بالنسبة لهذه المباراة غادي تكون هي الاقل حدة في المجموعة، لان اسطنبول في جميع الحالات ما مأهلش. غادي يحاول انه يدي واحد يخلي واحد المباراة زوينه للاذهان، غيحاول انه يؤدي احسن ما عنده كاخر مباراه كاخر مباراه في دوري الابطال. بالنسبه لباريس سان جيرمان غادي يقدر انه يلقى واحد الصعوبه شيئا ما باش انه يفوز على باشاكشهير، ولكن تنقولوا بلي ان باريس سان جيرمان في جميع الحالات غادي يقدر انه يتاهل ويفوز بالبطاقه بشكل تقريبا سهل. المباريات الثانيه واللي غادي تكون مهمه جدا حتى هي في المجموعه، هي ما بين مانشستر يونايتد وما بين لايبزيغ. بالنسبه للايبزيغ واحد الفريق اللي حاليا هو الثاني بعد بايرن ميونخ على مستوى الدوري الالماني. هنا في اخر مباراه ما بينه وما بين بايرن ميونخ قمه الدوري الالماني، مباراه سالت ب3-3 تعادل، ومباراه كانت رائعه. ولاحظنا بان لايبزيغ واحد الفريق الذي لا يستهان به، يعني العام اللي فات شفناه انه تاهل ووصل لمراحل متقدمه في دوري ابطال اوروبا. لايبزيغ حاليا عنده واحد النفسيه عاليه، غيحاول انه يحسن بطاقه التاهل. بالنسبه لمانشستر يونايتد غادي يحاول انه يفوز بالمباراه، اكتسب واحد الثقه، لعب مع لايبزيغ في المباراه الاولى في دوري المجموعات، فاز بخماسيه تاريخيه. ما غاديش تكون مباراه سهله بطبيعه الحال، لان لايبزيغ ماشي لقمه صائغه، ماشي واحد الفرقه اللي غادي يقدر انه يتجاوزها بسهوله، ولكن التعادل غادي يكفيه باش يتاهل. بالنسبه للفرق المواجهات المباشره غادي يحاول انه يشرك اللاعبين او النجمين ماركوس راشفورد وبرونو فرنانديز، هم تيشكلوا واحد الفرق كبير في المباراه. وهنا التوقع ديالي بالنسبه للمجموعه الثامنه هي باريس سان جيرمان على راس المجموعه ب 12 نقطه، مانشستر يونايتد ب 12 نقطه حتى هو، او ليله عدل غادي تكون 10 نقاط، لايبزيغ في المرتبه الثالثه، و اسطنبول باشاكشهير اللي ما غاديش يتاهل. غنطويو الصحه ديال المجموعه الثامنه وغادي نمشيو للمجموعه الثانيه. بالنسبه لهذه المجموعه هذه كتضم ريال مدريد، انتر ميلان، شاختار وبوروسيا مونشنغلادباخ. هذه المجموعه هذه الا جينا نشرحوا بالطريقه ديال النقط
ديال هاد الفرقه خصها تربح، باش هاد الفرقه خصها تدوز، باش هاد الفرقه خصها غادي نبقاو هنا النهار كامل، وغير خصنا نديرو درس ديال الاحتمالات في الرياضيات. ولكن الا بغينا نهضروا عليه ببساطه جدا، هي ان مجموعه نقدروا نسميوها مجموعه ديال ربح دوز. ربح دوز، ريال مدريد خصو يفوز باش يتاهل، انتر ميلان خصو يفوز باش يتاهل، مونشن غلادباخ خصها تفوز باش تتاهل، و شاختار كي خصها تفوز باش تتاهل. الا خدينا المباراه الاولى ريال مدريد ضد بوروسيا مونشن غلادباخ، هاد المباراه هذه بوروسيا مونشن غلادباخ تثبت في المجموعه انه فريق حتى هو ماشي سهل، فريق اللي كيتميز بواحد الخط امامي كيتميز بسرعات فائقه، خصوصا ملي تنهضروا على جوج ديال المهاجمين بحال حسن بليا وماركوس تورام. هادو جوج ديال المهاجمين السرعه ديالهم يعني غير طبيعيه. هنا تنقولوا بلي ان ريال مدريد الا بغى يضمن الفوز في هذه المباراه هذه خصو يحافظ على نفس النسق اللي داز فيه مع مباراه نفس التنظيم، نفس التكتل، نفس الطريقه ديال اللعب. الا حافظ على نفس التركيز غادي يضمن التاهل. المباراه غادي تكون رائعه وجد رائعه، ولكن هنا تنقولوا بلي ان الريال عنده فرصه كبر انه يربح ويفوز بالمباراه ويضمن التاهل. المجموعه الثانيه غادي نتوقعوا بلي ان الريال عنده فرصه اكثر انه يتاهل في حاله ما اذا كنأكدوا انه يحافظ على نفس التركيز ونفس الطريقه ديال اللعب اللي لعب بها ضد اشبيليا. ميلان اذا ركز في المباراه وحاول انه يدي احسن ما عنده غادي يقدر انه يضمن. هادشي اللي كاين. شاركنا في التعليقات التوقعات ديالك. الا وصلك الفيديو حاول دير جيم، بارطاجي، تابونا وفعل زر الجرس، لان غادي نبقاو تنتبعوا كل المباريات المهمه بطبيعه الحال، وغادي نحاول انني نشارك معكم لحظه بلحظه المباريات اللي تدوز، التوقعات قبل المباريات، التحليل ما بعد المباريات، ونحاولوا اننا دائما وابدا اننا نزيدوا بالقناه القدام. تشكركم بزاف، تهلاو في راسكم.